كنحتفلوا يعني المستشفى الشيخ خليفة كيحتفل باليوم العالمي لسرطان الثدي، وهذه مناسبة فاش جمعنا فيها كطاقم طبي وطاقم شبه ومعنا شاركونا في هذا اليوم فنانين ومثقفين ومرضى والعائلات ديال المرضى بالسرطان. يعني الرسالة اللي وجهناها اليوم للمريض خاصة النساء ديال اللي عندهم سرطان الثدي هو أنه اليوم عطيناهم الأمل بأنه ما بعد السرطان، بأن هناك أمل للعودة للعيش العادي للمرضى المريضة بالسرطان، بأن هنالك جراحة تقويمية، هنالك جراحة غير شاملة، بأن هنالك علاج للمضاعفات ديال العلاج الكيماوي ولا بالأشعة. إذن هذا كيعني إنه أصبح مرض السرطان اللي اليوم اللي عالميا من بين المرضى السرطان اللي استفدوا من تقدم التكنولوجي في مجال التشخيص وفي مجال العلاج، وخاصة في مجال التشخيص الأولي اللي هو دابا مرحلة ما بقيناش نهضروا عليها حيت تفادينا هذه المرحلة، مادام أنهم كل النساء كيمشيو يشوفوا الطبيب ديالهم ما بانت شي أعراض اللي هي إما ناتجة على السرطان ولا ناتجة على أمراض اللي شبه السرطان. إذن الميساج كما قلت لي غادي نقولوا الرسالة المهمة هو إنه مرض كجميع الأمراض الغير مزمنة، وبأنه النساء خصهم يعرفوا بأنه هنالك حياة جميلة اللي خصهم يستفدوا منها، وخصهم يستفدوا من العلاجات ما بعد السرطان اللي هو علاج كما قلت تقويمي، ولكن حتى هنالك علاج بسيكولوجي اللي هو هاد المرضى خصهم يمشيو يلتجئوا ليه حيت غادي يساعدهم في العيش في العيش بصحة جيدة. Nous avons organisé cet après-midi dans le cadre de l'Octobre Rose, comme vous savez, qui est un mois consacré à la prévention du cancer du sein chez la femme. L'objectif de cette journée, c'est à la fois de pouvoir faire quelques présentations scientifiques sur ce cancer, mais c'est surtout pouvoir répondre aux patientes qui subissent des traitements parfois assez lourds, qui sont, je pense que la communauté médicale vous parlera plus de ça, mais dont nous on a besoin en tant que paramédicaux de soutenir au quotidien pour pouvoir affronter ces traitements qui sont parfois assez lourds. Donc l'objectif, c'est aussi de leur présenter tous les soins de support qui peuvent accompagner ces traitements qui sont parfois scientifiques assez lourds. Donc on va insister surtout sur le bien-être à la fois physique et psychique par des soins à la fois d'esthétique pour dire aux femmes que c'est pas parce qu'on est malade qu'on peut pas prendre soin, qu'on peut pas être jolie, qu'on peut pas garder le sourire. Le message, c'est de leur dire que au jour d'aujourd'hui, en tout cas, tout n'est pas perdu. D'où l'importance, j'ai envie de dire, le plus important, c'est de pouvoir détecter ces tumeurs le plus tôt possible, parce que quand elles sont détectées suffisamment tôt, on peut soigner sans forcément aller jusqu'à ce qu'on appelle la chirurgie. Voilà, on peut traiter si c'est détecté à temps. D'où vraiment l'importance de la prévention de ce cancer, que les femmes sachent qu'il y a des gestes simples à faire, comme l'autopalpation, comme être à partir d'un certain âge, bien penser à faire un check-up de manière assez régulière. Et voilà, et de leur dire que tout n'est pas perdu, c'est pas parce qu'on est atteint de cette maladie que tout s'arrête, non, la vie continue, et avec du courage, avec la communauté médicale, avec les soins, avec tout ça, on arrive à vaincre le cancer malgré tout. دونك حنا كنبروفيت من هذا اكتوبر الوردي اللي هو الشهر لتحسيس والحمله تحسيسيه ضد سرطان الثدي.
شديد سرطان الثدي، مي خاصة توعية النساء على كل ما يخص سرطان الثدي وكل ما يخص العلاج فين وصل لنا وكيف يتم التعامل مع هذا المرض. دونك شنو كنبغيو من النساء ديالنا سيكو يعرفوا بان المرض عنده العلاج. هذه اول حاجه كنقول كاع المريضات ديالي، دايوغ كنشوف مريضات ديالي هنا كاينين، دونك بان المرض عنده العلاج. والعلاج دابا ولا الاستئصال قل من اللي كان. شحال هذه كنا كنديروا الاستئصال ديال الثدي كامل، دابا الا كان الكشف مبكر كنولوا استئصال غير جزء من الثدي. دايوغ داكشي علاش كنهضر على هادشي انه هو الموضوع اللي خصني نناقش دابا. دونك كنولوا استئصال غير جزء من الثدي، كنحافظوا اذا على الجماليه ديال الثدي ديال المراه، ما كنحافظوا على النفسيه ديالها، وهذا هو المهم عندنا. دونك ملي كتولي المراه واعيه، واحد الوقت اللي كنا بدينا حبانا الجراحه انه كنا بديناها في 2000 في سنوات 2000 كان الجراحه كنا غير استئصال الثدي كامل. دابا ولينا الاستئصال غير جزء ديال الثدي، ولكن خاص تكون الاكتشاف مبكر، خاص تكون الورم يكون باقي صغير ويكون باقي ما انتشرش في الذات. دونك اللي كنطلبوا من العيالات سيكو باش يديروا هذا الفحص المبكر وهذه الحمله التوعيه في هذا الاطار هذا. لا حتى ملي كنداويو المرض بكري حتى البقاء على الحياه المراه كيكون اكثر. دونك كنقولوا الابقاء على حياه المراه والابقاء على حياتها بنفسيه مزيانه. ملي كنحيدوش الثدي وملي كيكون حتى لو تريتمون خفيف، حتى الشيميوثيرابي ولا الاشعه كتكون خفيفه. دونك على حسب الوقت والنوعيه ديال السرطان اللي خصنا نعرفوا. هو السرطان الثدي دابا حاليا كيحتل المرتبه الاولى في السرطانات عند النساء، نقدروا كاع في السرطان في المغرب. هو اول سرطان تابعوا سرطان عنق الرحم. ولا المشكل دابا اللي عندنا هو ولا كيبان عند النساء اقل سنا. فاذا كان واحد لا موين داج كان شحال ديال 45، دابا هبطنا ل 35. وهاد الاعوام الاخرى ولينا كنشوفوا كاع اصغر سنا العشرينيات. دونك ولينا تغير حتى في السن ديال الظهور، والعادات خلاص غادي في تزايد. غير هي ولينا كما قلت لكم كنكتشفوه مبكرا على بحال على السنوات اللي قبل. دونك ولينا الاكتشاف مبكر لان النساء ولاو واعيات وباغيين التوعيه تكون تزيد اكثر. حنايا تزوجنا لو فيت دو بارلي على التحسيس لا سونسيبيليزاسيون ديبيستاج، غادي نهضروا على الحاله النفسيه ديال السيده اللي كتعاني من مرض سرطان الثدي. يعني خاص يكون ان سوتيان بسيكولوجيك من عند لا فامي، من عند الناس كاملين اللي كيكونوا اوتور هاد لا فام كي سوفر بسرطان الثدي. احنا عارفين باللي تو سكي ميديكامون اي تريتمون صعيب، سو سون دي تريتمون تري لور. دونك لو سوتيان بسيكولوجيك خاصو يكون ديما ثابت باش هاد السيدات يقدروا يتزاوجوا المرض ويتعايشوا معاه. يوم 29 هو يوم يمكننا نقولوا يوم كبير، حدث كبير لما يحمله من بعد إنساني نبيل. خصصنا له عنوان الحياة بألوان وردية لنعيش جميعا سرطان الثدي. ابتعدنا على الكشف نوعا ما لأن الكشف المبكر كيبقى أحسن وسيلة للعلاج، مي خصنا هذا النهار بالأخص الجانب النفسي، كيفية التعايش مع المرض. اليوم كنقولوا النساء المصابات بالمرض راه الأنوثة والجمال والكفاح راه ما كيمحيهمش مرض السرطان. هذا الشهر شهر اكتوبر هو شهر معروف انه شهر ديال مرضى السرطان وخصوصا سرطان الثدي، واللي كنخصو به النساء. واخا ان كاين حتى رجال كيتصابوا به، ولكن نسبه كبيره من النساء هي اللي كتصاب به. ونحن حضورنا اليوم كفنانين ندعموا المراه المغربيه والمراه بصفه عامه، ونبغيوها تتقبل المرض ونبغيوها تتقبل العلاج وتحس براسها انها ماشي لان مثلا نفترضوا واخا هذه واحد الحاله اللي ما كتسمناوش مثلا تبتر الثدي ديالها، فهي هذا لا يعني انها هي مراه ناقصه الانوثه، فهي مراه بكامل الانوثه ديالها. والحمد لله اليوم الطب في المغرب قادر انه يعمل تجميل، قادر انه يعني يشفي مرضى السرطان، وكنتمنى الشفاء لجميع النساء. أنا اليوم جيت سعيدة بحضوري بهذه المناسبة ديال اليوم العالمي لداء السرطان، اللي هو داء كنا كنشوفوا أنه داء خبيث وهذا، ولكن الحمد لله عندنا أطباء أكفاء
اللي هما كيعملوا العمليات النساء اللي هما مصابات بسرطان الثدي، وكتكون بنجاح كبير. اللي كنطلب من النساء، حنا ما عرفناش اشنو غادي يصيبنا، وما عرفناش. حنا كنطلبوا من هاد النساء اللي هما يا مصابات بهذا المرض انهم ما يخافوش منه، وما كتوقفش الحياه وما كتسالاش، حيت كنقولوا حنا الناس كيقتل العمر، ما كيقتل لا مرض لا والو. ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وما تنساوش تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس للتوصل بكل جديد. لاله فاطمه.